السلام عليكم. في هاد لا فيديو جديدة اللي غادي نخدمو فيها لي زامورتيسمون ديال راتراباج 2019 جي سي. بيان، أول حاجة كيف كتشوفو عندي الوطني هنا، عندي هاد لابارتي هنا، وعندي الكوريجي هنا، يعني هادشي يلاه كيخرجتو وحاولت نمونطيه مع إيماج باش نحاولو نخدمو بهاد الطريقة هادي. وأي كيسيون دوزو عندي الانستغرام غادي تلقاوه في ديسكريبسيون، أحمد فتاح ريحان. بيان، أول حاجة نقرا l'entreprise électrique Medsarl est spécialisée dans la production de câbles électroniques destinés aux professionnels du bâtiment pour la réalisation de certains travaux comptables et financiers relatifs de l'exercice 2018. Le service comptable met à votre disposition les documents et informations ci-après. Alors أول حاجة الإخوان أنا غادي نخدم لي زامورتيسمون، نقرا لي دوني ديال لي زامورتيسمون، عاد نمشي لي زانيكس ديال لي زامورتيسمون اللي عندي نشوفهم واش عامرين اولا خاويين اولا فيهم شي حاجه. بيان، اذا اول حاجه عندي بروفي مارك دغوا اي فالور سيميلار. لا دات d'acquisition عطيني لو 16/7/2014. لا دوغي 4 ans. coefficient 1,5 يعني راه ديكريسيف. لا دات دو سيسيون لو 12/9/2018. اكستري دو بلون دامورتيسمون ها هو عامر فيه غير هاد البلاصه، وهاد 37/5 هي اللي عامرة. اكستري دو لا بالونس ها هو خاوي، كان خاوي، وقيلا كانت فيه غير 240,000، هي هادي اللي كانت فيه على ما أظن. بيان، أولا كان خاوي ما عقلتش. بون، تاني حاجة ماتريال اوتياج، عندي لا ماشين A12 شريناها ب 980 لا دات دونطري 3/7/2008. لا دوغي 10 سنين كونستون. لا ماشين بي 19/7 الفي او ديالها 420. لا دات دونطري لو 2/5/2017. لا دوغي 10 كونستون. مزيان حتى لهنا سنبقى والو، إذا ما بقى والو. دابا خصني نشوف أول سؤال قالك هو كومبليتي ليكستري دو بلون دامورتيسم اللي هو هذا. أنا أول حاجة خصني ندير، خصني نشوف هاد ليكستري الإخوان عاطيني هما 140,000 هنا، وعاطيني زيرو هنا، وعاطيني 121,975 هادشي اللي عاطيني. ولكن لاحظت عاطينك 2016 و 2018، فهمتيني، عاطيك 2016 و 2018 يعني بين 2016 و 2018 2017 ما عطيناهاش لينا. مزيان، أنا أول حاجة الإخوان خصني نحسب لو كونستون ديال 2016. بيان سور كندير لاكس بي في هو هذا، شريتو شهر 7 2014، غادي يدوز ليا 6 موا هنا، 12 6 وغادي يتباع في لو موا 9. علاش ما انديكيتش لو موا 9؟ حيت من ورا لا دات دامورتيسمون، يعني لا دات ديال اللي غادي يكون فيها 100. علاش ما انديكيتهاش؟ حيت ما عنديش بها غرض. كون كان قبل، كنت باع قبل من شهر 6 غادي نانديكيها. مزيان، الوغ نحسب لوطو كونستون ديال 2016. لوطو كونستون ديال 2016 شنو كيساوي؟ كيساوي 1200 على 30، يعني 12 و12 هي 24 زائد 6 هي 30، يعني 1200 على 30 غتخرج لي 40. الوغ ملي غادا تخرج لي 40 يعني هاد 40 كبر من لوطو ديغريسيف. اذا ملي كتخرج لك لو كونطون كيتفيكس مع لا باز دو كالكول. الوغ لا باز دو كالكول غنفيكسيها هنايا، 40 غادا تفيكسها هنا. الا بغيتي تاكد تشوف واش لو كونستون كبر 2015، كتب لوطو ديال 2015 غيخرج لك اقل من 37.5، يعني لا باز دو كالكول غادا. ولكن في 2016 لو طو كونستون خرج لي 40، يعني غادي يولي كونستون، اي لا باز دو كالكول هي غادا تولي كونستون. مزيان، هذه اهم حاجه. اذا 37.5 غتعاود هنا لو طو ثاني عندي 40. مزيان، غادي نخدم دابا. عندي لانويتي، ندير لانويتي عاديه غنخدمها بحال هكا. هي خرجت غادي دير 121,875 مضروبه في 40 مضروبه في 12 مقسومه على 1200. لو كومول دامورتيسمون، لو كومول دامورتيسمون ديال 2016 وقيلا هذا عطاوه ليا، هاد الكومول هذا على ما اظن عطاوه ليا. سينو الا ما عطاونيش هاد لو كومول شنو كندير؟ كنعرف ان هذه هي لافينا ديال 2015، كندير الفي او اللي هو 240,000. كيفاش عرفت ان الفي او هو 240,000 الاخوان؟ هذا سؤال وجيه. انا عرفت ان في 2018 غيولي توتالمون امورتي، يعني هنا يولي توتالمون امورتي. وملي كيولي توتالمون امورتي يعني لو كومول دامورتيسمون ديال 2018 ايكال الفي او. الوغ هما عطاونا هاد 240,000 هي الكومول ديال العام الاخراني، الوغ هاد 240,000 هي الفي او.
إذا غنشد 240,000 غادي نقصها من هاد لاباز دو كالكول غتعطيني لو كومول ديال 2015 غتعطيني لو كومول ديال 2015 الوغ ملي يخرج لي الكومول ديال 2015 غادي نزيدو على هاد لانويتي غيعطيني الكومول ديال 2016 بيان إذا إلا بغيت لافينا دو فان ديكزارسيس ديال 2016 غادي تشد 240,000 حيت هي الفي او وغتنقصها من هاد لافينا مزيان غادي تنقصها من هاد الكومول غتعطيك لافينا يعني 240,000 غتنقصها من 166,875 غتعطيك لافينا بيان دابا هذا راه ديجا كان فيكسي وهذا فيكسي وهذا فيكسي وهذا فيكسي يعني شحال دوز ليه في 2018 6 موا الوغ لا دوطاسيون ديال 2018 هي 121,875 مضروبة في 40 مضروبة في 6 مقسومة على 1200 ها هي راه ديجا غادي نخرجها في السؤال الثاني غنحطها هنايا 24,675 مغاديش نحتاج ندير الكيمول ديال 2017 زائد هادي بيان سور عطاوني هما 240 إذا هنا الزيرو 240 ناقص 240 هي زيرو بيان دابا السؤال الثاني نحسبوا لي دوطاسيون ديال 2018 البروفي راه ديجا حسبناه اللي هو هذا كدير ليه القاعدة كيفاش حسبتيه الأ 12 الأ 12 كاين اللي غيسولني علاش درنا 6 وما درناش 9 يعني لا دات دو سيسيون ديالو هي 9 وهنا درنا 6 علاش الناس حيت هو ولا طوطالمون امورتي في شهر 6 وحنا بعناه في شهر 9 الوغ كناخدو لا دات ديال دامورتيسمون ديالو كون بعناه قبل من هاد لا دات كنا غناخدو لا دات دو سيسيون يعني كون بعناه في شهر 4 كنا غنديرو 4 شهور هنا كون بعناه في شهر 5 كنا نديرو 5 شهور هنا ايتترا دابا ا12 الاخوان قال لك اسيدي شريناه في شهر 2008 حنا دوز لينا 10 سنين ملي غادي ندير لاكس دو في غادي نحسب من شهر 8 غادي نزيد عليها 10 سنين يعني غيكون توتالمون امورتي في 2018 الوغ غادي نشوف 2008 غيدوز ليا 6 موا حسبوا معايا بصبعانكم 2008 غيدوز ليا 6 موا الوغ من ورا هاد 6 موا نحسب 9 سنين اذا 2009 10 11 12 13 14 15 16 17 اذا انا دابا دوز ليا دابا من 2009 ل 2017 9 سنين اللي دوز زائد 6 موا هي 9 سنين و6 شهور اذا في 2018 شحال بقات ليه باش يولي توتالمون امورتي بقات ليه 6 شهور اذا هو غادي يموت في لو موا 6 2018 الوغ الفي او ديالو هو 780,000 مضروبه في 10 مضروبه في 9 على 1239,000 الوغ بي 19 7 شريناه في 2017 يعني 2018 غيدوز ليا 12 موا علاش حيت غادي يعيش ليه 10 سنين ما غادي يموت حتى ل 2027 وما تباع ما والو الوغ غيدوز ليا 12 موا يعني 42,000 مضروبه في 10 مضروبه في 12,200 هي 420,000 مضروبه في 10 مضروبه في 12 على 1200 كتساوي 42,000 مزيان دابا غادي ندوز ل troisième question troisième question قال لك دير لي الجورنال ديال هادشي هذا ديال لي دوطاسيون و ديال الريغولاريزاسيون على سورتي دو بروفي انا كنعرف ان البروفي ولا توتالمون امورتي في 2018 الوغ خصو يخرج خصني ندير ليه ليكريتور ديال السورتي ماشي بالضروري انك تكون خدام وتبان لك هنايا وديرها لا خصو تيقولها لك علاش حيت هاد البروفي هذا راه تباع اذا ملي تباع ما عطاونيش هما الموان دو ريغلومون ما عطاونيش البري د سيسيون الوغ ليكريتور ديال السيسيون ما غنديرهاش خصني ندير ليه ديال السورتي وفي السؤال راهم بينوا لك انك خصك دير ليه ليكريتور ديال السورتي اذا هنا كتكون دوطاسيون ديكسبلوطاسيون زامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل هنا دوطاسيون ديكسبلوطاسيون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل هنا كيكون امورتيسمون دو بروفي هنا امورتيسمون دو ماتيريال اوتياج انا كنخدم بلي نيميرو دو كونت حيت الناس كتعرفني كيفاش كنخدم الوغ هنايا كنجمع كنحط لو مونطون ديال البروفي هنا كنجمع لي مونطون ديال الماتيريال اوتياج الوغ هنايا المونطون ديال البروفي هنا الماتيريال ديال الاوتياج بيان ديالهم جوج يعني 33000 زائد 42000 في 81000 دابا ليكريتور ديال السورتي علاش ما درتش لافينا حيت هو الى توتالمون امورتي عاد بعناه اذا هنا كيكون الكومول دامورتيسمون اولا لامورتيسمون دو بروفي وهنا البروفي اللي خرجناه هنا الفي او يعني لو كومول دامورتيسمون هو لو في او بيان سور يقدر يقول لك جوستيفي لي كالكول الوغ كيفاش نجوستيفي لي كالكول د 240,000 كتشد هاد لو كومول اللي كانوا عاطينو ليك ديال 215,525 هذا هو لو كومول ديال 2017 زائد لا دوطاسيون زائد 24,375 بيان السؤال اللي من وراه قال لك عمر لي هاد لا بالونس
إذا عاطينك لو سولد افون فونتير ديال البغوفي ديجا كنا شارينو، إذا غنحطو لو مونطون في السولد ديبيتور، كنا ديجا كان اون ديبي كنا ديجا شارينو، وفي الموفمون كتبين لك ديبي وكريدي. الإخوان هنا راه ما كاتبش لك سولد ابخي انفونتير، كاتب لك لو موفمون، يعني اشنو وقع لهاد البغوفي هذا. كيف ما كتلاحظ البروفي نيميرو دو كونت ديالو هو جوج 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 زيرو، الوغ هاد جوج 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 زيرو كانت في الكريدي، الوغ درناها في الكريدي، الوغ 240,000 في الكريدي. علاش؟ حيت خرجناه، دوك لو مونطون خرج بيان. من وراء امورتيسمون دو بغوفي كانوا عاطينا غير سولد كريديتور. من وراها في الديبي علاش درنا 240,000؟ حيت هاد لامورتيسمون دو بروفي ها هو راه ديجا درنا ليه 240,000 في الديبي في ليكريتور ديال السورتي. وهنا في الكريدي علاش درنا ليه هاد 24,375؟ علاش؟ حيت في ليكريتور ديال الدوطاسيون ها هي كنا ديجا خرجنا هذاك لو مونطون ديال لامورتيسمون، اذا غنخرجو من هنا. اخوان حاولوا تقراو هادي مزيان، هادي راه الموفمون ديبي وكريدي، ماشي لو سولد ابخي انفونتير اللي كيكون فيه سولد ديبيتور سولد كريديتور. مزيان، دابا غادي ندوزو للدوكيمون 2 اللي هو لي بروفيزيون. الوغ لي بروفيزيون اول حاجه غادي نبداو بهم هما لي كريونس. لي كريونس اول حاجه قال لك غادي تعمر ليه عمر ليه هاد ليكستري ديال لي كريونس ولا لانكس. عطينا لا تي في هي 20%، هذه اهم حاجه. اذا لا تي في 20% خصني نقسم على 1.2 اولا نضرب في 1.2 على حساب لو بغيت نرجع اور تاكس ولا لو بغيت نرجع تي تي سي. عطيني اكستري دو بيلون ديال 2017، يعني هاد البيلون هادي راه قديمه فيها كليون اي كونت غاتاشي البغيوت. وعطيني اون بروفيزيون، اون اونسيان بروفيزيون اللي هي ديال 5550، هادي غادي نخدم بها. مزيان. انفورماسيون كومبليمونتير عندي اسوان وعندي شاهين. كريونس تي تي سي او 31/12/2017، اذا هادي راها كريونس قديمه الاخوان بجوج، سو سون دي زونسيان كريونس. ريغلومون ما كاين حتى شي ريغلومون، يعني غيبقاو هما 2018. هنا هاد شاهين ما عندوش بروفيزيون، وهذا قال لك حسب لي البروفيزيون، اولا هنا شحال هاد البروفيزيون، مع العلم انهم ديجا كانوا عطاوني واحد البروفيزيون قديمه. الوغ بنادم خصو يركز هنايا، هاد البروفيزيون قديمه راها ديال اسوان. بيان، كيفاش عرفتها؟ حيت هذا ما عندوش بروفيزيون، الوغ هاد البروفيزيون هادي راها ديالو. مزيان. دابا غنقرا لي زوبسيرفاسيون. قال لك بيرت بروبابل، ممكن نضيع في 3400 درهم. الوغ البروفيزيون شناهي؟ البروفيزيون هي لا بيرت بروبابل، يعني انا شناهي لا بروفيزيون؟ اون كونستات اون بيرت بروبابل، يعني لا بروفيزيون هي 3400. هنا نخرجوا لك البروفيزيون. غير الناس ما كتحاول انها ما كتخدمش دماغ الناس، فهمتي؟ نتوما حاولوا تخدموا دماغ. قال لك بيرت بروبابل، الوغ لا بروفيزيون ديال 2018 هي 3400. هنا قال لك اونكاسمون بروبابل ديال 8400. هنا قال لك ممكن ندخلوا 8400، يعني في شحال غادي تضيع؟ الوغ شحال غادي تضيع؟ انت كنتي كتسالو 50760 اللي هي تي تي سي، ما عطاك والو، اذا باقي كتسالو 50760. وجاو عندك هنا ما عندوش اون بروفيزيون قديمه، عنده والبروفيزيون جديده راه خصنا نحسبوها. اذا قال لك اسيدي اونكاسمون بروبابل حنا ممكن ندخلو 8400. ديما لونكاسمون كيكون تي تي سي. اذا حنايا خاصنا نعرفوا البروفيزيون شحال، يعني فشحال غنضيعوا. حنا كنتسالوه 50760 وهو يقدر يعطينا 8400، اذا هذاك الشيء اللي غنضيعوا فيه هو 50760 ناقص 8400. بيان سور داك الخارج اللي غيخرج لك تي تي سي. حنا البروفيزيون كنخدموها اور تاكس، اذا داك الخارج اللي غيخرج لك خصك تقسمو على 1.2 هي لا بروفيزيون ديال 2018. ندوز دابا للعماره ديال هنا. هادشي اللي كنت كنقول. اول حاجه هنا قال لك لا كريونس اور تاكس، يعني لا كريونس اور تاكس هاد 44400 خصك تقسم على 1.2 هي 37000، و 50760 تقسم على 1.2 هي 42300. هذه عرفناها. البروفيزيون قديمه راه ديجا حطيت 5550 ديال الاسوان والاخر ما عندوش. مزيان. دابا البروفيزيون جديده ديال اسوان ديجا قال لك بيرت بروبابل ديال 3400، يعني عندي اون بيرت بروبابل، يعني البروفيزيون هي 3400، نقدر نضيع في 3400. اذا هذه هي البروفيزيون. والبروفيزيون الجديده ديال شاهين كيفاش خرجت هاد 35300؟ شديت هاد 50760 نقصتها من 8400. علاش؟ هاد 8400 هي البري اولا الكريونس اللي يقدر يعطيني داك الشويه اللي يقدر يعطيني. الوغ انا هذيك الشياطه هي اللي غادي نضيع فيها. وشنو هي الشياطه؟ هي 50760 ناقص 8400. دابا الخارج اللي غيخرج ليا تي تي سي بيان سور. اشنو غادي ندير لداك الخارج؟ خصني نقسمو على 1.2 غيعطيني 35300.
إخوان عندكم ديروا 42300 تنقصوها من 8400، راه علاش؟ حيت هادي اور طاكس، هما راه بالعاني جاو عطاوك هادشي اور طاكس. بيان، إذا إلا ما فهمتيش لهادي غير عاود رجع لا فيديو شوية اللور غادي تعاود تسمعني شنو قلت يعني، بلا ما نعاود عاوتاني نقول شنو. الوغ لاجوستمون شنو كندير؟ بروفيزيون جديدة ناقص قديمة 3400 ناقص 5550 تخرج ليا بالموا يعني 2150، و 35300 ناقص زيرو هي 35300 اللي غادي تخرج ليا بالفلوس. مزيان، دابا الإخوان ندوز للبارتي الثانية. البارتي الثانية الإخوان عندي فيها تيتر اي فالور دو بلاسمون، خصني نعمر ليهم هما هاد لانكس ديالو. أول حاجة كنقرا هنا قالك ايطا دو بورتفوي، كانت عندي 1000 أكسيون شريتها ب220 درهم بخير، كانت عندي بروفيزيون ديال 12000 درهم قديمة بخير، بعت 700، و لو كور ديال 2018 يعني الثمن بشحال ولاو كيسوا في 2018 هو 204، وما كاين حتى شي انفورماسيون من ورا هادشي. اذا انا لانفورماسيون مهمه عندي هي 12000 بروفيزيون قديمه، ولا سيسيون بعنا 700 ولكن ما عطاكش بشحال بعتيها، اذا الثمن ما عطانيش بشحال بعتها، اذا لا سيسيون ما غاديش تكون، غادي يكونوا غير لي زيكريتور ديال البروفيزيون. وهنا لو كور بحال ولات كتسوى انا شاري ب 220 وهنا ولات كتسوى 204، اذا كاينه اون بروفيزيون. الوغ انا 1000 عندي 1000 وبعت منها 700، اذا لا كونتيتي سي دي هي 700، لا كونتيتي نون سي دي هي 300. اول حاجه الاخوان كندير في هاد لا كونتيتي سي دي كندير لهم الشرطه في البروفيزيون الجديده. علاش؟ حيت انا لا سيسيون ديما كتكون في 2018 كيف ما كتلاحظوا في 2018 هادشي تباع يعني ما بقاش عندي، الوغ ما يمكنش ليا نتريتي ليه اون بروفيزيون. دابا ندوز للبروفيزيون قديمه كيفاش خرجت 8400 وكيفاش خرجت 3600. كنعرف ان 12000 كانت 12000 هي البروفيزيون قديمه، بروفيزيون جلوبال يعني هاد البروفيزيون راها جلوبال ديال 1000 اكسيون. الوغ انا هاد 1000 اكسيون شديتها وسيباريتها، يعني هاد 12000 خصني نقسمها على 1000 غتعطيني بروفيزيون اونيتير، يعني 12000 بروفيزيون جلوبال و 1000 راه كونتيتي جلوبال. الوغ لا بروفيزيون جلوبال divisé par la quantité globale مضروبة في la quantité CD، وعاوتاني la provision globale divisé par la quantité globale fois la quantité non CD، يعني 12000 مقسوم على 1000 مضروبة في 700 هي 8400، و 12000 مقسوم على 1000 مضروبة في 300 هي 3600، ولا مشينا حتى جمعنا هاد الجوج غنلقاو هي 12000. علاش هنايا درنا شرطة؟ حيت قلت راه تباعو ميمكنش ليا نتريتي ليه اون بروفيزيون. لي نون سيدي كنت شاريهم ب 220 حيت هادي هي الشياطة اللي بقات عندي، الوغ إلا كانت هاد البروفيزيون خصني نتريتيها، شاريهم ب 220 ولاو يسواو 204، إذا 220 ناقص 204 بين قوسين مضروبة في 300. إخوان حاولوا تخدموا بالأقواس، 220 مضروبة في 204 220 ناقص 204 بين قوسين مضروبة في 300، حيت إلا مدرتيش الأقواس الكالكول غادا تسبق الضرب. دابا شنو بقى ليا؟ ندوز بعدا لي زيكريتور ديال الكريونس وديال التي في بي. بيان سور كيف ما قلتو إسوان كانت خرجات ليه روبريز ديال 2150، الوغ غندير ليه ليكريتور ديال روبريز. هنا كتب غير السمية ديال الكليان. بالنسبة لشاهين كانت خرجات ليه اون بروفيزيون جديدة وما عندوش بروفيزيون قديمة، الوغ غندير ليه الغوكلاسمون. وهاد لو مونطون اللي كتحط هنا الإخوان لو مونطون ديال كريونس تي تي سي، فيت اتونسيون. من وراه راه ديجا خرجت لي دوطاسيون، الوغ ليكريتور ديال الدوطاسيون 35300. دابا غادي ندير لي زيكريتور ديال تي في بي ديال لا كونتيتي سي دي. لا كونتيتي سي دي شنو خرجت لهم؟ ريبريز، اذا ها هي ريبريز، ولا كونتيتي نون سي دي خرجت لهم دوطاسيون، ها هي ليكريتور ديال دوطاسيون. علاش ما درتش ليكريتور ديال السيسيون؟ حيت ما عنديش لو بري دو سيسيون. الاخوان حاولوا تركزوا فيها مزيان، فين ما يعطيكش الثمن ديال السيسيون ما خصكش دير السيسيون، الوغ خصك تريتي غير البروفيزيون. اذا من وراها عندي الستوك، نقرا بعدا ستوك. قالك اكستري دو لا بالونس افون فونتير ديال 31 12 2018، لا فارياسيون دو ستوك دو برودوي فيني 280000. انا لا فارياسيون دو ستوك ملي كتكون سولد ديبيتور راها كتسمى دي ستوكاج، ملي كتكون سولد كريديتور يعني راها ستوكاج. عقلوا على هادي مزيان. اكستري دو برودوي دو شارج، لا فارياسيون دو ستوك دو برودوي ناقص 280000. مزيان، اذا هاد ناقص 280000 راها دي ستوكاج. علاش؟ حيت هادي ديال 2018، وهاد لا فارياسيون هادي راها افون انفونتير، يعني هاد لا فارياسيون ديال 2017،
وانا اشنو قلت في لي فيديو ديال ستوك؟ قلت لك فين ما يعطيك بروفيزيون قديمه كتعتبر ستوك انيسيال ديجا انولي. الوغ هاد 280,000 راها سي ان ستوك انيسيال، وهاد ناقص 280,000 راه هي لا فارياسيون دو ستوك دو برودوي فيني ديال 2018. ديال اللي عنده مشكل في ستوك يحاول يرجع للبلاي ليست اللي سميتها ستوك. بيان، اول سؤال قال لك كو سينيفي لا فارياسيون دو ستوك، يعني ناقص 280 سينيفي دي ستوكاج. قال لك 7 بي، قال لك حسب ليا او لا فيريفي ليا بلي هذاك ستوك فينال راه نول يعني كيساوي زيرو. بيان سور كنعرف ان لا فارياسيون دو ستوك هي هذه تساوي ستوك فينال ناقص ستوك انيسيال. ستوك انيسيال هي 280,000 اللي قلت لكم فارياسيون دو ستوك. L'ancienne variation de stock considère comme un stock initial déjà annulé. إذا ناقص لا فارياسيون ستوك تساوي ستوك فينال ناقص ستوك انيسيال. نديو هادي ناقص 280,000 نديوها لهيه، إذا ستوك فينال إيكال ناقص 280,000 زائد 280,000، إذا ستوك فينال انولي إذا زيرو. ولا كيسيون السابعة ما قلتش عليها شنو قالوا، المهم راه كتعتبر كوم اون اون شارج. مزيان، دابا ندوز لانكس اللي من وراه. قال لك اسيدي البروفيزيون بور ريسكي شارج. Au 31/12/2018, l'entreprise envisage de rénover ses locaux industriels en 2021. Le coût de ces capitaux estimé à 120 000 dirhams sera réparti sur 3 ans. شنو غادي نديرو هنايا؟ هي بغات تعاود آه، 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 تصوب هادوك لي لوكو اللي عندها، يعني المحلات اللي عندها بغات تصوبهم، وقالت ممكن انني نخسر واحد 120,000 في مده 3 سنين. اذا لقينا اون كرياسيون دو بروفيزيون عادي، حيت حنايا الله كي غادي نبداو هادشي هذا. الثانيه قال لك لو 31/12/2018 لي غارونتي دوني او كليون سون arrivés à leur terme. يعني انا كنت عاطي غارونتي لواحد الكليان ووصلات الوقت ديالو، يعني وصل الوقت اللي غادي يسالي داك الكارونتي. اذا سال داك الكارونتي، الوغ دوك لي بروفيزيون اللي كنت داير ليهم ديال 40,000 درهم شنو غيوقع لهم؟ غادي نديرو لهم لانيولاسيون، يعني سالينا صافي، حيدنا داك الكارونتي سالا. بيان، دابا الاخوان غادي ندوزو اصعب مات فين شفتو في حياتي، هو هذا. بالنسبه لكم راه غيكون اصعب مات فين، لهذا حاولوا انكم تركزوا معايا مزيان. كما كتلاحظوا خصني نقرا مزيان. Pour financer partiellement la machine B197 acquise le 2/5/2017, l'entreprise avait contracté le même jour un emprunt individu d'un montant de 300 000 dirhams. Du tableau d'amortissement de cet emprunt, on extrait les informations suivantes. Mode de remboursement annuité constante de fin de période. بخير de fin de période مزيان constante. يعني de fin de période يعني 31/12 مزيان. Le nombre d'annuités 5. Capital restant dû au 2/5/2018 après le premier remboursement. يعني هذا هو الكابيتال دو فان دو بيريود ديال بروميير لين. علاش؟ من لو 2/5/2017 حتى لو 2/5/2018 يعني بروميير لين، يعني غير عام. الوغ هذا هو الكابيتال دو فان دو بيريود، والكابيتال دو ديبي دو بيريود هو 300,000. انا كندوي على البروميير لين. لو طو دو تي في هو 10%. كاع الناس كيصاحبوا هاد التي في هادي هي لانتيغي. راه حشومه الاخوان، هاد لا تي في هادي راه بوحدها هادي. الوغ هنا معطاوناش لانتيغي، ولكن عطاونا هاد الطابل فينونسي، دارو معانا الرب ديال المزيان. عطاونا 3 شوا، هنا 5 هنا 7 هنا 12 مزيان. عطاونا بزاف ديال الحويجات. دابا الاخوان انا خدمت بواحد الطريقه اللي طويله شويه باش نشرح بها مزيان، وكاينه طريقه سهله، ولكن ديك الطريقه سهله تقدر ما تفهمهاش. غادي نحاول نلوح لكم ديك الطريقه الثانيه، نلوحها لكم في لا ديسكريبسيون، ودخلوا وغادي نلوح لكم سو فورم ايماج، ودخلوا شوفوها، واللي فهمها الله يسهل عليه. ما عنديش مشكل انا، حيت كاسيون ديال المات انا ديما كندير راسي مكلخ وكنخدم بديك الطريقه اللي خصني نفهمها، واخا طويله ولكن خصني نفهمها ونخرج داك الشيء هو هذا مزيان.
أول سؤال كانوا قالوا لينا هو خرج لو بروميي امورتيسمون. أنا عندي الكابيتال دو ديبي دو بيريود ديال لا بروميير لين، وعندي الكابيتال دو فان دو بيريود ديال البروميير لين. مزيان، وأنا كيفاش كنخرج لامورتيسمون؟ ياك كندير كابيتال ديبي دو بيريود ناقص لامورتيسمون كتساوي الكابيتال دو فان دو بيريود، يعني كندير هذا 300000 ناقص بروميير امورتيسمون إيكالا هاد لو مونطون كابيتال دو فان دو بيريود. وإلا بغيت لامورتيسمون أشنو غادي تساوي؟ إذا لامورتيسمون غادي نديها للجهة الأخرى غتولي بالبلوس ياك، وهادي والكابيتال دو فان بيريود غادي نرجعو للجهة الأخرى. إذا بحال معادلة، إذا أمورتيسمون كتساوي كابيتال ديبي دو بيريود ناقص كابيتال دو فان بيريود. أنا كندوي على البخوميير لين، هادو راه كلهم بخوميير لين. إذا هاهي خرج ليا البروميير أمورتيسمون. مزيان، دابا السؤال الثاني هو خرج لو طو دانتيغي، يعني لانتيغي خرجو. كون ما كانش عندنا البروميير امورتيسمون ميمكنش نخرجوه، يعني كون كانوا عاطينا انويتي ممكن، ولكن هما معطيناش لانويتي، عاطينا البروميير امورتيسمون. كنعرف دابا أنا غادي نبدا نبرهن ليهم. اون سي كو امورتيسمون واحد كتساوي سي فوا تي على واحد زائد تي أس ان ناقص واحد. مزيان، اي اون ا ديجا كالكولي لو بروميير امورتيسمون، ها هو شحال كنخرج لينا هو هذا. مزيان، اي لو كابيتال هو 300000 درهم، هي هادي. مزيان، alors on suppose que le taux égale 7%. دابا أنا الإخوان، أنا علاش كتبت 7% نيشان؟ حيت درت on suppose que 5% ودرت هاد الطريقة هادي كاملة وما خرجتنيش، درت 7% وخرجاتني، ودرت 12% وما خرجتنيش. يعني شنو هي الطريقة، يعني شنو هو لو طو الصحيح؟ هو 7%. نتا حاول تجرب 5% وجرب حتى 12% باش تفهم مزيان اشنو درت. إذا أنا جيت نيشان قلت لي اون سيبوز، يعني ممكن كنقترح أن ممكن لو طو هو 7%. نفيريفيو، يعني اون فيريف، يعني إلا عوضنا بلو طو ديال 7% وخرج لي هاد لو بروميي امورتيسمون صحيح، إذا راه عندنا صحيح. ألوغ قلت لي اون فيريف كو لامورتيسمون واحد كتساوي 300000 فوا 0.07 على 1.07 أس 5 ناقص واحد. صافي، من وراها امورتيسمون واحد كتساوي 300000 في 0.07 على 0.4025. منين جبت هاد لو مونطون هذا؟ شفتو معايا هاد 1.07 أس 5 ناقص واحد، ها هي لا فورمول ديال 7%، وها هي هاد لا فورمول هادي ديال 1 زائد 0.7 أس ان، و ان خاصها تكون كتساوي 5. إذا شديت هادي ونقصتها من واحد، حيت هاد 1.07 راها هي هادي، ونقصتها من واحد عطاتني 0. هاديك الشياطة اللي بقات. مزيان، الو غادي ندير 300000 مضروبة في هادشي هذا، خرجت لي هي 52167.19 تقريبا. هاد الفاصلة خرجت لي فاصلة 17 بحال هكا. Alors, on a trouvé que l'amortissement 1 égale le même montant du premier question. يعني هاد l'amortissement هذا اللي خرج ليا كيساوي le même montant ديال première question. Alors la réponse c'est 7%. إخوان عرفتي إلا مشيتي حتى درتي ليه الطريقة هادي غادي تبرد ليه الماء في الركاب، فهمتيني؟ غيقول هاد خينا هذا كيطير ناضي. ولكن حاولوا تجربوا ب5% وحاولوا تجربوا ب12%. إخوان علاش أنا خدمت بهاد اللخرة هادي؟ علاش خدمت بالضبط بهادي؟ حيت أنا عندي 1 زائد إي أس ان، 1 زائد إي أس ان. كون كانت عندي 1 زائد إي أس ناقص ان كنت غنخدم بهادي وغادا بحال ما. مزيان، سعود قالك كالكولي لانتيغي رقم جوج. كنعرف أن هذا هو الكابيتال دو فان بيريود ديال بخوميير لين، هو اللي غادي يهبط للكابيتال ديال ديبيت بيريود ديال دوزيام لين. إذا هو نفسه غادي نضربو في 7 ونقسمو على 100 غيعطيني لانتيغي. بيان، دابا السؤال الأخير هو اللي تاني مرة كيتحط من 2009 حتى 2019، يعني في مدة ديال 10 سنين أولا ديال 11 عام تحط جوج د المرات. حاولوا تعقلوا عليها مزيان فين يتحط لك السؤال ديال غيغولاريزي لانتيغي. شنو كدير؟ أول حاجة كتشوف راسك واش خدام
فان دو بيريود أولا في الديبي دو بيريود. دابا فان دو بيريود كتعتبر لو 31. إذا من لو 5 حتى لو 31 12، من لو موان 5 حتى لشهر 12 كاين 5 شهور. إذا نتا خصك تريغولاريزي داك 5 شهور. كون كنتي خدام في الديبي دو بيريود يعني هنا شحال دوزلك من لو 5 حتى لو 12؟ دوز 8 شهور. ومن لو 1 حتى باش دوزلك 8 شهور، يعني شحال باقا لي من شهر؟ 4 شهور باش نكملو 12 شهر. يعني كون كان هنا الديبي دو بيريود كنا غادي نخدمو بربعة هنايا. ألوغ هداك لانتيري اللي خرج لينا راه تي تي سي الإخوان، تي تي سي كنقسمو على 12 كنضربو في 8. علاش قسمتو على 12؟ حيت انويل بغيت نخرج ديال كل شهر لانتيري ديال كل شهر ونضربو في 8 باش يعطيني لانتيري ديال 8 شهور. هذا لو مونطون اللي خرج ليا. راه راه شنو بغيت نقول، راه اور طاكس. سمحوا لي راه اور طاكس الإخوان. هاد لو مونطون اللي كيخرج ليا أنا هنا راه اور طاكس. علاش؟ حيت هاد 300,000 تا هي لو مونطون اور طاكس. مزيان، هما راه عاطيني التيفي 10%. الوغ هاد لو مونطون هذا راه اور طاكس ديال لانتيري. إذا هاد لو مونطون اللي خرج ليا راه اور طاكس. بيان، هادي هي لي كريتور اللي كتكون انتيغي دي زومبخان، لا تيفيا ديالو، و هاد لو كونط ديال انتيغي ايشو. مزيان. الوغ هاد لو كونط كيمشي بلو مونطون اور طاكس. هاد لو كونط كيمشي بلا تيفي، يعني هاد لو مونطون هذا كضربو في 10 وتقسمو على 100. وهاد لو كونط كيمشي بتي تي سي، يعني غير جمع هادو وحطهم هنا. أولا هاد الأور طاكس ضربو في 1.1 غادي يخرج لك لو مونطون تي تي سي. إذا حتى لهنا كنكون ساليت البروميير بارتي. ندوزو لابارتي الثانية في لا فيديو اللي جاي. أي تساؤل كونتاكتيني في الانستغرام أحمد فتاح ريحان، غادي تلقاو في الديسكريبسيون. ما كرهناش شي كومونتير يكون زوين من عندكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.